خليني اقول لك ان اول فيلم اتعمل او من الافلام الموجوده ده جريده الخميس في 2010، فيلم مسيء للاسلام. الاب يوتا اللي هو مؤس عزيز، واللي قال لنا المعلومه دي هو واحد من الكنيسه. زي ما قال واحد من الكنيسه بالظبط، قال الموضوع ده ان الاب يوتا هو مؤس عزيز. وطبعا مؤس عزيز رد عليه، وهو هقول لك اسمه حالا دلوقتي ظهر. جميل. اللي قال لنا عليه صليب متى ساويرس، صاحب الموضوع الكبير جدا ان احنا مع حسني مبارك وفجاه احنا مع الثوار، الملف الجميل اللي حصل ده. فيلم الاول فيلم ده في 2010، الاب يوتا لما ظهر وكتب كتاب للاسف شديد اسمه تيس كذا، وبعد كده الفيلم اللي حصل ده. فوجئنا دلوقتي بفيلم تاني هيتذاع 11 سبتمبر، في اجزاء منه معانا. انا بعتذر يعني على الساده المشاهدين على الاجزاء تتذاع، والله العظيم اجزاء بسيطه جدا. الفيلم هو ما يزيد مقطع 13 دقيقه، ده بدايه، هو مدبلج على فيلم امريكي. مش عارف هو جاهز معانا. هم نزلوه على اليوتيوب؟ هو نازل جزء منه على اليوتيوب، الجزء الاولاني. هو جاهز معانا يا جماعه؟ معانا 3 مقاطع من الفيلم. طيب نعرض كده. طب بس قبل ما نعرض يا استاذ محمد، عايز اقف عند نقطه مهمه جدا، لان في بعض القساوسه النهارده في مصر في بادره محموده. الناس اتكلمت قالت نرفض الاساءه لرسول الاسلام، وده كان موجود معايا هنا يعني خبر كان موجود ان هم شاعرين يعني بيقولوا انه يهاجمون القس المتطرف تيري جونز وزقلومه وموريس صادق، يعني عشان برضو بعض الناس، انت عارف الصيادين في ماء العكر بيقعدونا دايما يقول لك ايه، بيحرضوا على المسيحيين هم عايزين فتنه طائفيه، والكلام العبط اللي احنا بنسمعه ليل ونهار، كاننا مش من حقنا ندافع عن عرض النبي عليه الصلاه والسلام. طيب هناخد الفيديو يا كريم ونرجع نعلق عليه. اتفضل. وده اول مسلم من الحيوانات. اسمك ايه؟ يعفور. اسمه يعفور. يعفور بتحب النسوان؟ يعفور ما بيحبش النسوان، ما بيحبش النسوان. يا ريت يا ابن العم لو تقدر تساعدنا. هساعدكم يا خديجة. هعمل له كتاب شوية آيات من التوراة وشوية من الإنجيل، واخلطهم يعملوا آيات مضروبة. واختفى الوحي، اختفى. مات ورقة ففطر واختفى الوحي. أنا مش فاهم إيه علاقة موت ورقة بفطور الوحي؟ أنا راجع الجبل علشان ألاقي حل، ولا أقتل نفسي. أنا طلعت الجبل مرتين قبل كده عشان أنتحر، لكن المرة دي هعملها، هنتحر، هقتل نفسي، هنتحر، هعملها وهنتحر. اقتلوا الرجالة، اسروا النسوان، اغتنموا الغنائم، وخدوا كل حاجة لهيمة. والأطفال يا رسول الله، انت عارف ان بعضنا بيحب الأطفال. وتمتعوا بالعيال اللي تعجبكم، والباقي بيعوهم عبيد. الله أكبر. ولو اتقتلنا في الميدان، محمد رسولنا والقرآن دستورنا. محمد رسولنا، الله أكبر، دستورنا محمد رسولنا. ده ايه العبط ده؟ انا بقى ده جزء من مقطع منتشر دلوقتي على اليوتيوب، منزلين اباط المهجر. دي رساله بسيطه جدا. طبعا انا مش عايز اتكلم عشان يعني انا شفت ال 13 دقيقه كاملين، وفي مواقف للاسف الشديد يعني ما ينفعش تتقال وما ينفعش واحد يحكي فيها. ولكن هو سؤال بسيط جدا، لحد امتى هنفضل بس اسلاميين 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 وبنخبي عينينا عنهم عن الاخر؟ لحد امتى انا لما اجي اب دقني هيتقال عليه ارهابي، وهو لما اب دقني يتقال عليه راجل دين؟ يعني لحد امتى؟ لحد امتى هنسيب اباط المهجر شغالين وعاملين وان هم مضطهدين وعايزين يولعوا مصر، وعايزين عاصمه زلقمه وموريس صادق والتاني زلقمه، والتاني ده كله اللي عملوا الدوله القبطيه ولا اخره وموريس صادق وانضم عليهم كمان مؤس عزيز، وانضم فولباتير، وانضم ناس كتير جدا شغالين هناك. وللاسف احنا هنا عاملين نسقف ليهم. اباط المهجر دول مضطهدين، اباط المهجر دول مضطهدين. اباط المهجر بتحول قد ايه للكنيسه المصريه كل سنه؟ بتحول قد ايه اموال؟ اباط المهجر ليه متواجدين دلوقتي في مصر؟ ليه مايكل منيب بيجي مصر؟
ليه بقيه الاباط المجر بيجوا في مصر؟ عايزين ايه؟ بيخططوا لايه؟ طب يكفي هل مايكل منير اعتذر عن الفيلم المسيء؟ ولا اي حد بان الفيلم ده، يعني انا ما يكفينيش فيه اعتذار، انا يكفيني فيه ادانه، يعني ناس تقدم، الناس دي عارفين هم مين، واباط المجر عارفين الاصوات دي بتاعت مين، واباط المجر عارفين مين اللي مشارك فيه، وعارفين كويس جدا واحد واحد فيهم، وبيتناولوا الموضوع ده عشان يقولوا للناس ادي هو رسول الاسلام. الفيلم الاولاني بتاع مؤنس عزيز كان مسمينه كلاب الرسول صلى الله عليه وسلم. يعني تخيل حتى يعني الفكره في اللي انت تعرض حاجه بدون حتى توثيق علمي او تتكلم معاه باسلوب مهذب. يعني انت اصلا يعني في كتابك المقدس انا ممكن اقعد اتكلم معاك هنا بكره، بس دي مش هدفي. لو عايز تتكلم انا ممكن اتكلم معاك واقول لك الزواني اللي في الكتاب المقدس، عايز اقول لك كل الحاجات اللي داخل الكتاب المقدس وبالدليل. بس ده مش هدفي. هدفي اللي انا اقول لك مثلا ان انا كواحد باحث اهو بعترف على مسؤوليتي الشخصيه ان يسوع عندك، يسوع المسيح عندك اتصلب كومبليتلي نيكد عريان على الصليب ملط وبالادله والكتب اهي. هل ده هيفيدني بحاجه؟ هل ده هيفيدني لما اقول لك ان في كثير من الالفاظ داخل الكتاب المقدس ما ينفعش تتقال؟ انت بتحاول دلوقتي تقول ان ورقه بن نوفل هو اللي كاتب القران للرسول صلى الله عليه وسلم، وعرضوا ورقه فلوسكاب على النت يقول لك دي مخطوطه بحيره الراهب، وقالوا ورقه بن نوفل هو اللي كاتب، اللي كان قريب السيده خديجه. الكلام ده كله فايده مين؟ وفي الاخر لما نيجي نتكلم يقول لك شوف مصر الجديده بتحاول تشغل تعمل فتنه طائفيه. شوف الشيخ خالد راعي الفتنه الطائفيه في مصر. انت سبت الفعل زي ما حصل مع موضوع الهام شاهين، ساب كل الموضوع ومسك في الكلمه. طب ما تبص في الكلام اللي عملته، بص في اي حاجه قدمها الفن، بص في الفعل نفسه. احنا من 2010 عمالين نتشتم ونتهاجم ومفيش حد بيتكلم. هل حد من يعني اون تي في النهار محمود سعد هيناقش الفيلم ده؟ هيناقشوا، هيجيبوا المقاطع دي، هيقولوا ان اباط المجر بتعمل كده، هيعمل ده كله؟ اتمنى من الله. يعني المفروض الاعلام المحترم ما فيش عندنا اغلى من النبي عليه الصلاه والسلام. عليه الصلاه والسلام. ولما بندافع عن النبي دي مش مزايده، ولا احنا مثلا محرجين ومكسوفين ونقول معلش والله احنا هندافع بس عشان يعني خايفين على مشاعر حد. ده رسول الله عليه الصلاه والسلام.